اليوم جينا نشوفوا الدار فين وصلت في الاصلاحات. كما كتشوفوا دابا حنا كاينين في الدار، غادي تشوفوها فين وصلت الاصلاحات ونبارطاجيو معكم كلشي. المهم كما بارطاجينا معكم ديك المره، هذا هو الباب ديال الدخله ديال الدار. هنا الصالون كما كتشوفوا ركب له الشرجم ديالو، هادو مازال على حسب الكوزينه مازال ما ركبوش. الكولوار اللي كنا بارطاجينا معكم، ها نتوما دابا ملي ركبوا البيبان كيفاش ولا كيبان. تريسيان مازال ما داز. هذا الباب ديال الطواليت كما كتشوفوا، والبيوت هما هادو، والكوزينه هي هذه اللي بقات على جنبنا. غادي ندخلوا للكوزينه هي الاولى. كما كتشوفوا الكوزينه دابا بدات كتوجد، بداو كيركبوا لها في هذا الطاجي ديالها. وهذا الباركو هو هذا. المهم هانتوما كما كتشوفوا داكشي ولا ناضي. وحتى من البيوت راه البيت ديال الناس راه ركب ليه البلاكار ديالو، وغادي نبارطاجيوه معكم دابا. غندخلوا دابا لهذا البيت شوفوا فين وصل. حتى هو ركب له الشرجم ديالو ديال الالومنيوم كما كتشوفوا. الكابس مازال ما تسبقش، هو الحيوط داز غير لاندوي. هنا ما كاينش بلاكار، يعني البلاكار كاين هنا في الجهه الاخرى. هو في هذا البيت فين غادي ندخلوا، هذا هو بيت الناس كما كتشوفوا. الباركو ركب له البيبان ديال الالومنيوم، وها البلاكار اللي قلت لكم. كما كتشوفوا بلاكار ولا ناضي البيبان ديالو. داكشي ولا مغيز. بالنسبه للدوش هو هذا، حتى هو الباب ديالو ركب ليه. باقي غير التريسيان دابا والسباغ، خاص غير يدوز غير التريسيان وتكمل الكوزينه، حيت الكوزينه مازال ما كاملاش صافي، ودوز السباغه وغتكون الدار تفينات ولا تواجده. كما كتشوفوا البلاكار هنا كاين مجر واحد، وهنا على حسب الحوايج فين يتعلقوا. هاد الجهه الاخرى كاين طاجيرات اخرين. كيف ما كتشوفوا، وهنا ها كيفاش كيبان الكولوار من هاد الجهه لهنايا. كما كتشوفوا الكولوار جا نيشان، ومعاه الصاله على يديك اليمين، والباب ديال الخروج على يديك اليسار. القبص ديال الصالون هو هذا، داكشي طلع مغيز. هادو هما اللي باقيين هنايا ديال الكوزينه، مازال ما ركبوش. وها البيوت كي كيبانوا هما والكوزينه.